السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله غادي نبداو ان نوفو كور اللي هو لو ريجيم تريفازي. قبل ما تبداو هاد لو كور هذا ديال لو ريجيم تريفازي كنصح الجميع انه يرجع الفيديو اللي قبل على لي سيستيم مونوفازي. ضروري ان قبل ما يبدا اي واحد في هاد الكور هذا يبدا بلو ريجيم مونوفازي، حيت كاع لي زانفورماسيون اللي غادي نشوفهم في لو ريجيم تريفازي سون بازي سور لي فيديو بريسيدونت ديال لو ريجيم مونوفازي. دونك كنصح الجميع انه ضروري يشوف لي فيديو ديال المونوفازي عاد يمشي للريجيم تريفازي، والفيديو ديال لي فيديو ديال لي ريجيم مونوفازي غتلقاهم في لا ديسكريبسيون. دونك غادي نبداو هاد لو كور هذا ديال لو ريجيم تريفازي. قبل ما نبداو لو كور عندي واحد المجموعه ديال النقط اللي غادي نوروهم هنايا، يعني لو بلان ديال هاد لو كور كامل، اشنو هما الحوايج اللي غادي نقراوهم في هاد لو ريجيم تريفازي. اول حاجه غادي نشوفوا لا برودكسيون دو لا طونسيون تريفازي. Donc, أول نقطة هي le principe de production d'énergie de la tension triphasée. Deuxième point, c'est l'avantage du système triphasé. غنشوفوا علاش مجموعة ديال les applications on fait appel au système ou bien au réseau triphasé وغادي يكون لينا أحسن من le régime monophasé. La partie 3, on va faire une comparaison entre les systèmes monophasés et les systèmes triphasés. غادي نشوفوا شنو هو l'avantage ديال les systèmes triphasés par rapport au système monophasé. Quatrième point, c'est l'expression des tensions simples et composées. غنشوفوا l'expression ديال la tension simple et composée. Donc غنعتمدوا على l'équation اللي كنا ديجا شفنا في الفيديو اللي قبل ديال les systèmes monophasés ديال U maximal sinus oméga t plus phi. وغنشوفوا شنو هما الحوايج اللي غادي يتغيروا عندنا هنايا. من بعد غادي نشوفوا لا طونسيون سامبل اي لا طونسيون كومبوزي. غنشوفوا شنو هو الفرق، اشنا هي الفرق بين اون طونسيون سامبل و اون طونسيون كومبوزي اي لا ريلاسيون انتر سي دو طونسيون. في لا بارتي 6 on va voir le système équilibré et déséquilibré. غنشوفوا شنو هو لا ديفيرونس entre هاد لي دو سيستيم، qu'est-ce qu'un système équilibré, qu'est-ce qu'un système déséquilibré. غنشوفوا لا méthode de calcul ديال هاد لي دو types. Après, غادي نشوفوا لو كوبلاج étoilé triangle. غادي نهضروا على الكوبلاج étoilé triangle، لا ديفيرونس اللي كاينه بيناتهم. من بعد غادي نشوفوا لا ميزور دي طونسيون اي دي كورون، يعني غادي نخدموا هنايا بلو لوجيسيال بروتيز باش نشوفوا لا ميثود ديال لا ميزور دي طونسيون اي دي كورون. ومن بعد غادي نشوفوا لي بويسونس اون ريجيم تريفازي. غادي نهضروا على لي بويسونس. هنا غتكون عندنا اون بارتي تيوريك et une partie pratique في simulation ديال البروتيز. غنشوفوا الكالكول et la mesure ديال لي بويسونس. من بعد on va appliquer la méthode des 2 wattmètres. غادي نشوفوا l'avantage ديال هاد لا ميثود هادي pour la mesure ديال les puissances actives et réactives. et après غادي نهضروا على théorème de Bouchereau et l'amélioration du cos phi. بالنسبه لهاد لي دو بارتي théorème de Bouchereau et l'amélioration du cos phi déjà هضرنا عليهم في لي سيستيم مونوفازي. Donc le principe ça reste le même. اللي غادي يتغيروا عندنا جوست كيلكو بارامتر في لي غولاسيون هادو غادي نهضروا عليهم. غادي نبداو باول نقطه اللي هي لا برودكسيون ديال لا طونسيون تريفازي. كما شفنا في الفيديو ديال لي سيستيم مونوفازي لقينا بلي لا برودكسيون ديال الانرجي مونوفازي سو في ا ليد دان التيرناتور. كاين عندي ان التيرناتور فيه جوج ديال لي بوبين ووسط منهم كاين ان ايمون بيرمانون. دونك لو ميم برانسيب هو اللي كيتعاود هنايا. لا سول ديفيرونس سي كوا، سي كو او ليو باش نخدم بدو بوبين درنا 3 بوبين. 3 بوبين كي اونتور ان ايمون بيرمانون، وهاد ليمون بيرمانون هو اللي كيدور هنايا. هاد الدوران ديال ليمون بيرمانون نتج عنه 3 طونسيون. هاد لي 3 طونسيون هما اللي كتلقاهم مثلين بهاد الاسهم هادو. عندي باغ اكزومبل هاد السهم هذا فاش طلع يعني هنايا وصل لو ماكس ديالو، او بون ديال هاد لا بوبين كاينه عندي اون طونسيون ماكسيمال، و لي دو فلاش ياك الاسهم الاخرين كيبينوا التاثير ديال لي دو زوتر بوبين على هاد ليمون هذا. هما تلقاو هنايا باللي هاد السهم كاين التاثير ديال هاد لا بوبين هادي، لانفلونس ديال هاد لا بوبين، وهاد السهم لانفلونس ديال هاد لا بوبين هادي. يعني هنايا غتلاحظوا باللي هاد الاسهم هادو لومبليتود ديالهم ولا لا لونغور ديالهم كتغير. هذا كيعني تغير ديال لومبليتود، يعني ان هاد لومبليتود ديال هاد الطونسيون مثلا او بورن ديال هاد لا بوبين راه كتغير، كتمشي من لا طونسيون ماكسيمال حتى للصفر وكتعاود تهبط مثلا حتى لا طونسيون مينيمال. الى لاحظتوا هنايا ها هي لا طونسيون ماكسيمال. لقيتها فاش غتقلب لا بولاريزاسيون ديال هاد ليمون غتلقاو بلي هاد السهم هبط لا طونسيون مينيمال.
وواحد الوقيته عاوتاني رجع للصفر. الا ركزتوا مع هاد لافليش هاد لافليش هي لا طونسيون ديال هاد لابوبين مشات للماكسيمال. الوقيته اللي قلب ليمون قلب لا بولاريزاسيون ديالو هي بطات لا طونسيون المينيمال. و لي دو فليش الاخرين هو لانفلونس ديال هاد لي دو بوبين. دونك نفس الحاجه كتعاود هنايا. الوقيته فاش درنا 3 بوبين هنايا ولا عندي هذا كيتسمى ان التيرناتور تريفازي. دونك اون بو اكسترير نقدروا نخرجوا من هاد لي بوبين 3 فاز اولا 3 فيل. لو بروميير فيل ديال هاد لا بوبين هو سميناه لا فاز 1. لو دوزيام فيل ديال هاد لا بوبين اي لو تروازيام فيل ديال هاد لا بوبين هادي. وبطبيعه الحال كما كتعرفوا باللي عندي دابا 3 فيل اللي كيكون فيهم اون طونسيون. دابا عندي اون طونسيون في لا فاز 1 اون طونسيون في لا فاز 2 اي اون طونسيون في لا فاز 3. دونك هنايا باش لو كورون اي سيركولي في لانستالاسيون ديجا خصني ان نوتر tout simplement. Donc هذا هو لو سيستيم تريفازي. كما قلنا بلي لا برودكسيون سو في avec un alternateur triphasé. وهاد الالترناتور تريفازي نقدروا نخرجوا منه 3 فيل حيت عندي 3 بوبين هنايا اللي هما اللي كيمثلوا لي لي فاز. دونك هنايا لا ديفيرونس اللي كاينه اونتر tension entre une tension triphasée et une tension monophasée. كما شفنا في لا طونسيون مونوفازي كيكون عندنا ان فاز داكشي سمات مونوفازي. عندنا اون فاز اي ان نوتر. ولكن في ان سيستيم تريفازي غيكون عندنا 3 فاز اي ان نوتر. هنا عندنا واحد المجموعه ديال الملاحظات في هذا لي سيستيم تريفازي. اول ملاحظه سي كو لونغل اونتر لي بوبين اي دو 120 دوغري. يعني كيفاش حطينا هاد لي بوبين هادو حطيناهم عندي اون اونغل اونتر لي دو بوبين اونتر دو بوبين كما كانت غتلقاو واحد لونغل ديال 120 دوغري اولا ديال 2 بي سير 3 120 دوغري 2 بي سير 3 سي كي اكسبليك لو ديفازاج اونتر لي طونسيون لي 3 طونسيون دو سورتي. يعني لو ديفازاج اللي غادي يكون اونتر هاد لا طونسيون و هاد لا طونسيون هو 2 بي سير 3. منين جات هذاك 2 بي سير 3 من لونغل اللي كاينه اونتر les bobines. La fréquence de tension est de 50 Hz. Donc la fréquence ديما كتبقى هي soit في المونوفازي soit في التريفازي. la fréquence عندها علاقه بلو nombre de tours par seconde اللي كيدير ليمون. et les tensions ont la même valeur efficace. هنايا باللي لي طونسيون هنايا غادي تلاحظوا باللي في لي سيستيم تريفازي غادي نخدموا بلا طونسيون افيكاس اولا لا طونسيون ماكسيمال. لا طونسيون هنايا كنهضروا باللي لا طونسيون ماكسيمال اللي كاينه في هاد لابوبين هي اللي كتكون هنا هي اللي كتكون هنا. سيتادير كو الا كانت لا طونسيون ماكسيمال او لا افيكاس هنايا هي 220 فولت راه غادي نلقاو لا طونسيون ماكسيمال هي 220 هنا لا طونسيون ماكسيمال هي 220. لا طونسيون افيكاس راه معروفه هي اي ماكسيمال على راسين دو 2. دونك هنا لا طونسيون في لا سورتي كيفاش غترسم غتكون على هاد الشكل هذا. دونك هنايا هاد لي كورب عندي لا فاز 1 اللي هي هادي غتكون اون طونسيون سينوسويدال. يعني بدات من الصفر طلعت لا طونسيون ماكسيمال كما كتلاحظوا هنايا وغتعاود تهبط حتى توصل للصفر وتمشي عاوتاني توصل اون طونسيون مينيمال هي هادي. دونك عندي اون طونسيون سينوسويدال مرسومه بنفس الطريقه. غادي يكون عندي لا فاز 2 الى فاز 3 حتى هي. ولو ديفازاج اللي غادي يكون من بين دو فاز مثلا الا خدينا لا فاز 1 ولا فاز 2 غادي نلقاو بلي عندي ان ديفازاج دو 2 بي سير 3 او لا 120 دوغري. نفس القضيه باللي اونتر لا فاز 2 et la phase 3 et ainsi de suite. Donc هذا هو en principe la production d'une tension triphasée. نمشيو للنقطه الثانيه هو لافونتاج دي سيستيم تريفازي. اشنا هو لافونتاج اللي جابوا لنا هاد لي سيستيم تريفازي هو اللي غادي نهضروا عليه. L'utilisation d'un système triphasé a plusieurs avantages. Le premier, c'est le transport de puissance en triphasé se fait avec des pertes en ligne négligeables. يعني les pertes اللي غادي يكونوا au niveau ديال la ligne, au niveau ديال les câbles غادي يكون قليل بزاف par rapport à un système monophasé. هنايا باش نشرحوا هذه القضيه الا خدينا باغ اكزومبل واحد لو موتور اللي غادي يخدم بواحد لا بويسونس كبيره باش ما كانت لا بويسونس ديال الموتور كبيره بزاف الا غادي تكون لا طونسيون او نيفو ديال لي كابل كبيره وهنايا غادي ينتج عليها حتى لي بيرت غادي يكونوا لي بيرت كبار او نيفو ديال لا لين. Le deuxième avantage en régime triphasé on assure une économie au niveau du fil. كما كتعرفوا باللي الا كنتي غتخدم بدي بويسونس كبار
يعني حتى لا سيكسيون ديال لي فيل خصها تكون كبيره بزاف، يعني لي كابل اللي غتخدم بهم خصهم يكونوا كبار بزاف. وحنايا ما يمكنش نخدموا دي كابل اللي لا سيكسيون ديالهم كبيره بزاف، حيت باش ما كانوا لي كابل لا سيكسيون ديالهم كبيره او لا الطول ديالهم كبير بزاف، الا وكيتزاد لو كو الثمن ديالهم غادي يولي غالي. دونك هنايا لي سيستيم تريفازي غادي يمكن لنا اننا اننا ننقلوا هاد لا بويسونس هادي باقل تكلفه ديال لي فيل. عاد من بعد on peut avoir deux tensions sinusoïdaux par exemple 230 et 400 volts، وهادي غادي نشرحوها من بعد بلي لي سيستيم تريفازي كيعطونا دو طونسيون اللي هضرنا عليهم هما هي طونسيون سامبل ولا طونسيون كومبوزي. دونك نقدروا ناخذوا une tension monophasée et une tension triphasée من le même système. La quatrième, les machines triphasées ont des puissances supérieures de plus de 50% aux machines monophasées de même masse. يعني الا خدينا جوج ديال لي موتور عندهم نفس الكتله غادي نلقاو بلي الموتور تريفازي لا بويسونس ديالو كبر من الموتور مونوفازي ب 50%. La cinquième, c'est que le système triphasé permet de produire un champ magnétique tournant. يعني غادي يمكن لنا اننا نديروا واحد لو شو مانيتيك اللي تورنو اللي كيدور، وهذا لو برينسيپ غادي نهضروا عليه ان شاء الله فاش غنوصلوا لي موتور تريفازي، الموتور اسynchron او الموتور سينكرون.